اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. هنا بنجاوب السؤال اللي سالناه من حوالي 48 ساعه، اللي هو لو في exacerbations و remissions في حاله paralysis، يعني يجي ويروح ويقل وكذا وتتغير، يجيله ويختفي. ايه اللي يجي في بالنا؟ قلنا الموست كومن اللي ممكن نقابله في الجنرال براكتس او في الميديكال براكتس. شوفوا، هو في مجموعة أسباب، ولكن الموست كومن اللي بيتشاف هما الآتي. نمرة واحد، في المالتيبل سكليروزس لازم يوضع في الاعتبار، بالذات في يونج بيبول. لما بيحصل ده لازم يخلينا نفكر في مالتيبل سكليروزس. أحد الاحتمالات التانية، ودي تورينا أهمية الإيش بقى، لما يبقى في اولد ايج نفكر في ترانزيانت اسكيميك اتاكس، اثيروسكليروزس وثرومبوتيك امبولاي، والقصه اللي شرحناها في النيورولوجي عندكم محطوطه عندنا في ميدلير. فده بس بيديكم فكره على اهميه الايج. لما بسال انا وبشوف ايج العيان شكله طبعا الترانزيت اسكيميك اتاكس ممكن يبقى معاه اسوشيتد فيتشرز اوف اثيروسكليروزس هنا او هنا، انجينا الى اخره. المالتيبل سكليروزس زي ما قلنا برضو exacerbations وريميشنز في الباراليسيس. الحاجه الثالثه، ودي يمكن اللي هو شفنا ناس جاوبت اللي هو البريودك باراليس، حاجه اسمها بريودك باراليس هقول لكم عليه في الاخر. ودي اجابه صح الحقيقه، ولكن حينما نتكلم عن مور كومنلي سين في الميديكال براكتس والجنرال براكتس، في حاجه اسمها الهيميبليجيك ميجرين. الميجرين انتوا عارفين قصته بتحصل ازاي. بيحصل سيفير فازو كونستريكشن في الاول، دي بتعمل الاورا وكذا وكذا، وبعد الاورا دي لو حصل يحصل فازو دايلاتيشن، ده يستريتش الوول بتاع البلاد فيسلز في البرين، ودي بتعمل بين. الريسبتورز بتاعتها لما تبقى الدايلاتيشن يبقى في ستريتش عليها، تدي بين، ثروبنج بين جامد قوي بتاع الميجرين. لكن في مرحله الفازو كونستريكشن الاولانيه الجامده اللي بتعمل اسكيب، دي ممكن بقى تديني اعراض على حسب هي فين. يعني لو جايه في منطقه الانترنال كبسول والحته دي تتاثر على البيراميدال تراكتس، بص تلاقي العيان جاله هيميبليجيا في نص، فتلاقي او اعراض باراليسيس. فطبعا الميجرين بعد، وده طبعا مشهور معاه، بيبقى معاه هيدك جامد جدا. يعني دايما الفيتشرز اللي تقول لي دي هيميبليجيك ميجرين، والباراليسيس اللي بيحصل ده ريليتد اكتر للميجرين. فعندنا الكونستريكتيف ستيج بتاعته اللي بيحصل اسكيميا في البرين سيلز. فالمالتيبل سكليروزس اللي هو ديمايلينيتنج ديس اوردر، ترانزيانت اسكيميك اتاكس، او هيميبليجيك ميجرين are generally speaking the most commonly seen causes of الباراليسيس اللي معاه exacerbations و remissions. في موضوع بقى الهايبوكاليميك بريودك باراليسيس والهايبركاليميك بريودك باراليسيس، دي حاجه بتيجي بريودك باراليسيس كتير منها فاميليال. ساعات الهايبوكاليميك نشوفها مع حالات الهايبوثايروديزم، هي فكرتها ديفكت في النيورو ماسكولار ترانسميشن. ده بيحصل له اضطراب شديد جدا مع اي تشينج، زي مثلا مع اكسرسايز شديده، مع فاستنج، مع اكله كربوهيدرات ميل جامده بتاثر على البوتاسيوم ميتابوليزم، يحصل نوع من الباراليسيس في النيورو ترانسميشن، ودي بتعمل periodic paralysis. و I will recognize this as a correct answer, but البريفالنس بتاعها حوالي 1 في 100,000 cases. الهيميبليجيك ميجرين في حدود 2 ل 3 في 100,000، يعني 3 اضعاف الثانيه في المعدل. وده مجرد الاختلاف الوحيد، عشان كده كان الصح يمكن اضيف لكم واحده رابعه هنا، هي الفاميليال بريودك باراليسيس او البريودك باراليسيس اللي مع البوتاسيوم تشينجز اللي بيحصل ده، وده فيري رير، ولكن مهم برضه يبقى ريكوجنايزد. ولكن احنا generally speaking the presence of exacerbations and remissions في حاله paralysis يجي ويروح ويتحسن والكلام ده، دي تمشي مع طبعا الديمايلينيتنج المشهوره، المالتيبل سكليروزس، والتي اي اس ترانزيانت اسكيميك اتاكس، والميجرين في حالات السيفير كونستريكشن في حتت في الموتور سيستم، فبتعمل هيميبليجيا ساعات او باراليسيس، يعني مش لازم تيبيكال، يعني اللي هي الهيميبليجيك ميجرين. فدول اشهر 3 حاجات. وبرضه بحترم جدا الناس اللي جاوبونا الفاميليال بريودك باراليسيس ده او الهايبوكاليميك والهايبركاليميك برضه تضاف للليسته.
بنذكر برضو ان عندنا جميع الكتب دلوقتي الحمد لله متاحة، والاطلس جميل، من اجمل الحاجات اللي عملتها في حياتي الميد اطلس ده، والديفرنشال دايجنوزس والميديكال ثيرابيوتكس والنيورولوجي الى كل موجود في لينك معينة احطها لكم على midlearn.us. اللي يحب يقتني هذه الكتب اهلا بيكم، وتابعونا دائما في اليوتيوب هنا، وفي سايت تاني انا فتحته وخليته مجاني لمرحله كده، وان شاء الله يعجبكم قوي، اللي هو midlearn.app. في اعلان عنها في الفيديو اللي فات، ولكن احنا برضو اليوتيوب هي الاساس عندي اللي هي على طول بننزل فيها، فلازم تبقى متابعيني هنا. ولو عايزين تتابعوا كل حاجه، اللي عاوز كورسات midlearn.app دي كويسه قوي برضو. وعندنا هنا كل الكونتينيوم ميديكال اديوكيشن، الاضافات هتبقى معانا هنا هو في اليوتيوب على طول. والى اللقاء ان شاء الله مع موضوعات اخرى جديده وجميله باذن الله. شكرا جزيلا، باي باي.